اسألوا التاريخ عنا مجدنا ذات السلاسل عزنا أسوار تستر واسألوا قصر المدائن إذ به مجدنا ذات السلاسل عزنا أسوار تستر واسألوا قصر المدائن إذ به القعقاع كبر لا نبالي لو أرادنا قلع هامات الجبال في سبيل الله سرنا عبر ساحات القتال لا نبالي لو أرادنا خلع هامات الجبال في سبيل الله سرنا عبر ساحات القتال أيها التاريخ عدنا قد رجعنا من جديد بالدماء قد كتبنا صفحة المجد التالي أيها التاريخ عدنا قد رجعنا من جديد بالدماء قد كتبنا صفحة المجد التالي اسألوا جند الصليب اسألوا جند التتار هل يئسنا من قتال أو كسرنا من حصار واذكروا فتحا لمكة بعد صابر وانتظار طارق في وادي لكة خاض أمواج البحار اسألوا التاريخ عنا ما وهمنا نحن أحفاد المثنى في طريق المجد سرنا اسألوا التاريخ عنا ما وهمنا نحن أحفاد المثنى في طريق المجد سرنا اسألوا التاريخ عنا ما وهمنا نحن أحفاد المثنى في طريق المجد سرنا اسألوا التاريخ عنا ما وهمنا نحن أحفاد المثنى في طريق المجد سرنا اسألوا التاريخ عنا مجدنا ذات السلاسل عزنا أسوار تستر واسألوا قصر المدائن إذ به مجدنا ذات السلاسل عزنا أسوار تستر واسألوا قصر المدائن إذ به القعقاع كبر لا نبالي لو أرادنا خلع هامات الجبال في سبيل الله سرنا عبر ساحات القتال لا نبالي لو أرادنا خلع هامات
كتبنا صفحة المجد التالي. أيها التاريخ عدنا قد رجعنا بالجديد بالدماء قد كتبنا صفحة المجد التالي. اسألوا جند الصليب اسألوا جند التتار هل يئسنا من قتال أو كسرنا من حصار. واذكروا فتحا لمكة بعد صابر وانتظار. طارق في واد لكة خاض أمواج البحار. في طريق المجد سرنا اسألوا